كيفاش ولا عندك واحد الشخصية قوية اللي كيبغيها كلشي، خصوصا التيتيز غيوليو يحماقوا عليك. اليوم جيت نعاود لكم الحكاية ديالي من الاول. ملي كنت صغير كنت beau gosse. لا، كنهضر معكم بصح. بداية مع التيتيز كانت بداية جميله. كانوا الدريات في القسم كيحماقوا عليه. في مرحلة الاعدادي كنت داير خبله، ولكن في ديك المرحلة ما كنتش عارف شنو هو التلواط ولا القوالب والتقنيات. كان داكشي طبيعي، ما عرفتش علاش، يمكن حيت كنت بصح beau gosse. طلعت lycée، بداو المشاكل. شفت واحد البنت عجباتني بزاف. من اول مرة كنحماق على بنت، دابا كنحماق على كاع البنات. المهم انني وليت كنحب كنبغي، طحت طيحه خايبة ما كتصورش. تخيلوا معايا، ملي كنت كنحط راسي باش نعس كنفكر فيها، ملي كنت كنفيق كتجي في بالي، وليت كنسمع الاغاني ديال الحب. كلشي عرفني في القسم راه وليت كنبغيها، حتى هي عرفاتني. حتى جا واحد النهار اللي تعرفت على واحد الدري، وكانت بداية التغيير. عاودت لصاحبي جديد القصة، ضحك عليا واحد شوية، ولكن في الاخر بدا عليا بالهضرة، بدا كيقول لي شنو ندير وشنو نقول. زعمت وتشجعت. ملي مشيت للدار فكرت مزيان وزدت زعمت وتشجعت، وفي اليوم التالي مشيت عندها وانا كل ثقة، ولكن منين وقفت قدامها وشي تنسى ليا، ما عرفتش منين نبدا. بديت كنحمار ونصفار، بديت كنقفقف وشداتني حتى الرعدة. المهم بقيت عاقل شنو قلت. الكلام والخطة ديالي كانت 0-0. جاوبتني قلت لي ما كنتصاحبش وانت بحال خويا. جاوب اللي كنضحك دابا منين كنسمعو من شي بنت، ولكن في ديك المرحلة كنت دمدومة. والخلاصة ما درت والو معاه. ولكن في اليوم التالي طرات واحد الحاجة غريبة، من الفقت ما فكرتش فيها، داز النهار كامل ما جاتش في بالي. ديك الساعة عرفت باللي الحب حنا اللي كنصنعو وكنوهمو راسنا حتى كيتحول الحقيقة. دازت الايام، غادي تقولوا لي تحلات العقدة ديالي مع البنات، ولكن العكس، فقدت ديك القدرة على انني ندوي مع البنات ونضحك معاهم كيف ما كنت في الاعداد. وهذا الشيء طبيعي حيت ما كنتش عارف علاش كانوا كيحماقوا عليا، وبالتالي رغم المحاولات باش نتفكر ونتصرف كيف كنت ما نجحاش. النتيجة هو انني وليت انسان منعزل، ما كنهضر مع حتى بنت، ومجرد تهضر معايا شي بنت كان اللون ديالي كيتحول للصفار والحمار. وليت كنهضر غير مع الدراري، بل انني من الدار lycée كنمشي ونجي، كنجي حاضر عينيا. وباش ما نحسش بالمسافة كنت كنخترق شي قصة ديال الخيال العلمي باش نشد بها السون في الطريق. حتى جا واحد النهار كنت واقف قدام lycée، وهو يجرني صاحبي جديد اللي قلت لكم اللي كان سبابي في المشاكل. سولني فين وصلتي مع التيتيز، جاوبتو. وسولني ودابا مدبر على راسك، جاوبتو لا. سولني وعلاش، لي ما عنديش مع الدريات، جاوبني انا نوريك كيفاش دير، اختار اي وحده وشوفني كيفاش غادي ندير ليها. وريت واحد البنت زوينة، وريت واحد البنت زوينة بزاف باش نحدهم ليه ونفرضهم. كانت واقفة مع صحاباتها، مشى عندهم، انا بقيت حاضيه، تكلم معاهم شوية وبداو كيضحكوا. دازت واحد 3 دقائق، جر البنت من يديها من وسط صحاباتها وداها لجنب الصوت، بدا ليها بالشفوي. انا ما فهمت والو، بقيت حال فمي. سولتو شنو قلتي لها وشنو درتي وشنو السر ديالي.